حفل في ظاهره قد يبدو بسيطا كغيره من الحفلات، ولكن بمجرد التمعن في تفاصيله ستدركون أنه ولادة حلم انطلق كفكرة ثم كمشروع، ثم وجد أرضية للتمويل وأرضية للشراكة، ليكون اليوم هنا بالمركب الثقافي العين حرودة ليعلن عن ولادة هذا كورال. ماشي هو باش نغنيو، ماشي هو باش نبانو قدام جمهور. الهدف كيف ما قلنا الوليدات هو عنوان ديالو التسامح، هو الحب بيناتنا، هو السلام، هو حب الوطن شعبا وملكا، هو حب الناس لبعضياتها. كيف ما كتعرفوا المشروع اللي كنا حاطينه في البرنامج ديالنا منذ 3 سنوات، اليوم غيطال الانطلاقه ديالو بواسطه واحد الشركاء اللي على راسهم المبادره الوطنيه للتنميه البشريه والمجلس البلدي ووزاره الثقافه في شخص المديريه الجهويه وباقي الشركاء اللي معنا في دعم هذا المشروع هذا.
معكم زهير خموري رئيس جمعية أصوات للثقافات. اليوم كان أول عرض أو افتتاح ديال كورال زناتة. هذا الكورال هذا هو عبارة عن فرقة موسيقية من أبناء منطقة عين حرودة، كيتراوح الأعمار ديالهم ما بين 8 سنين حتى ل 20 عام. كورال زناتة هو عبارة عن مجموعة كتغنى بألحان العالم، تناسق ألحان العالم، كتغنى بالحب، بالسلام، بحب الوطن والملك. كورال زناتة هو حلم لينا، هو حلم جميع الشباب اللي كانوا في الجينيراسيون ديالنا. ما قدرناش اننا نكونوا في كورال فاش كنا صغار، ما قدرناش اننا ننتميو الى فرقه موسيقيه. اليوم حققناها ذاتنا بذاتنا، وكوننا واحد الفرقه اللي على شكل كورال زناتة بفضل واحد الناس الداعمين اللي حاولوا انهم يخرجوا معنا الفكره للارض الوجود. مبادرة وطنية التنمية البشرية، المجلس الجامعي لعين حرودة، مدير الجهوية لوزارة الثقافة، جميع الصحافة الإلكترونية اللي مواكبين معنا المشروع أو جمعية أصوات من الأول، من جميع الناس اللي جاوا وحضروا معنا كصحفيين، كجمهور ديال زناتة، كساكنة اللي قالوا بون كوراج والله يسهل عليكم. كنشكروكم حيت عطيتونا واحد الدافع. كنشكروا الناس اللي انتقدونا وحاولوا انهم يصحوا لنا المسار ديالنا فوق راسنا. اي انتقادات كان ايجابيه مرحبا بهم. اللي بغيت نقول ان هذا الكورال هذا ان شاء الله اليوم غير الانطلاقه ديالو، غادي يكون ما هو قادم اجمل ان شاء الله. غتكون واحد الدوره في جميع المراكز الثقافيه ان شاء الله بدايه من شهر يوليوز، اللي غيمثلوا بها مدينه زناتة على جميع ربوع الوطن المملكه المغربيه الحبيبه. كنقول لكم شكرا لجميع الناس اللي حضروا معنا، وشكرا للامهات اللي واكبوا معنا هذا المشروع وجاو كانوا كيجيبوا ابناء ديالهم يمشيو ويجيو. شكرا لطاقم جمعيه اصوات، شكرا للمنخرطين، شكرا للناس اللي سهروا على التنظيم، شكرا للمركز الثقافي على راسهم السيد عبد القادر العيساوي. كنبغيو نشكروا كل واحد ساهم بقليل او كثير في اخراج هذا المشروع هذا، من ساكنه، من سلطه محليه، من باشا، من رئيس الجماعه، العامل العمالة الإقليمي المحمدية، رئيس اللجنة الإقليمية اللي في ظل المبادرة الوطنية تمينا هذا المشروع. كنشكروا جزير الشكر الموقع اللي واكبنا من البداية ديالنا في 2016 حتى اليومنا هذا، زناتة 24، والمدير ديالها خليل خموري والطاقم التصوير اللي كيواكب معاه. وكنضربوا لكم موعد إن شاء الله في برنامج القادم إن شاء الله يوم عيد العرش. إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم جزيل الشكر.